شوفوا اليوم راني جيتكم بهاد الوجه باش نتفاهموا ونهضروا على كلش، باش هاد الحكاية تخلص هنا، باش هاد الحكاية تخلص هنا، parce que انا قد ما انا je suis forte الحمد لله وكل شيء، بصح كاين des gens méchants اللي يلحقوا الواحد باش يولي يهدر صوالح ما يحبش يهدرهم، et c'est contre personne. انا je suis contre personne، ما رانيش ندير هكا contre محمد ولا. انا قلت لكم مازال je le respecte autant que بابات ولادي، وبصح نتوما خليتوني باش اذا خرجت علاش، اذا لبست علاش، واذا ما على باليش اللي نديرها علاش. Alors نتوما اللي خليتوني نهضر هاد الهضره، vous m'avez poussé، vous m'avez poussé وين هدرت هضره ما كنتش حابة نهضرها، ما كنتش حابة نوري، وانا ما نحبش نوري حياتي. قبل ما تهضروا في واحد ولا تقولوا صوالح اللي ما فيهش ولا تقذفوه ولا ما على تدخلوا روحكم في حياته بزاف، ديروا روحكم في بلاصتو، ديروا روحكم في بلاصتو وسيو تفهموا. هذا ما كان، parce que انا الحمد لله انا دوكا راني هكا، دوك شوية نوض نضحك، je fais ma vie. انا نقول لكم ما تحكموش على الناس، ماشي مليح، والله ما مليح. اللي يجي يحكموا عليه غير هكا من برا، هاي خرجت، هاي دارت، هاي على انا j'ai pas le droit نعيش؟ مازال راح نزيد نعيش، ومازال راح تشوفوني اقوى من هكا، ومازال راح نافونسي للقدام وما راحش نحبس هنا، parce que الدنيا ما خلصتش، ما خلصت عند حتى واحد. Et c'est pas contre محمد، je l'ai dit et je le redis، c'est pas contre محمد، ما عندي حاجة contre lui. خلاص، المكتوب بيناتنا، الله يسهل على كل واحد.